نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك على نبيك وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين خصوصا على الذين أسلموا إنه لفي المسلمين وبارك عليه وسلم عليه وعلى المسلمين وعلى سيدنا النساء وأحمد الزهراء وعلى آله وصحبه وعلى كل من الله ورسوله